احنا مشكلتنا في الجزائر شنو هي؟ نظرة البنان، افتح قسم البنان يا زوير، يا حلوف افتح البنان، يا زايلة يا حمار افتح رب البور، خلي الناس تجيب البنان. البنان ينزل يولي يسوى 20,000، يولي يسوى 20,000. مشكل القهوة، افتح قسم القهوة سيدي، خلي الناس تشرب الرهج، خلي الناس تسكر بالقهوة، ينزل السعر، يزيد العرض ينزل السعر، الناس كل تاكل وتشرب وتتكيف وتسطل ورباه. خلي الناس تاكل، لانك انت اللي ما تعرفش تسير شؤون الدولة، انت اللي ما تعرفش تسير شؤون الاقتصاد. في رأيك في بالك انت انه اصدار قوانين تدخل الناس الحبس هذا هو الحل؟ لا، مش هذا هو الحل. الحل في ايجاد حلول للداء، للسبب، للمشكل الاساسي. لان التاجر هذا اللي يخبي القهوة لانها يلقاها مطلوبة، بصح كي يلقاها مش مطلوبة او عادي اسواق كل معمرة قهوة، هو لا يحتكرهاش، ما يخبيهاش، بالعكس ينقص في البري باش يبيعها، لانه يدخل في قانون المنافسة. تنقص دينار وتبيعها، يولي يحوس على هامش الربح قليل، يقول لك ندي فايدة، الفايدة في القليل، ندي فايدة ونبيع نمشي السوق. إذا أنا قبل ما نعاقب هؤلاء المضاربين أو المحتكرين نعاقب الحكومة ونصدر قوانين من شأنها تنظيم السوق وتوفير المواد الأساسية المطلوبة. فشل الحكومة يدفع